بس رفينا نحن بالنا عن ماما إنه بدها تعرف ما تعرف، نقول لها ما نقول لها. فهي هو توفى وبعدها هي توفت وما حدا عرف بالثاني يعني. فيوم 40 زوجي توفت ماما، فأنا طلعت من عزا لعزا لفترة. أنا فقدت يعني ما عاد أعرف شو عم يصير حوالي، ناس تفوت ناس تطلع، ما ماني شايفة شيء ولا قادرة يعني إني ركز. ضربتين على الراس فظيعة يعني. غياب الأم شغلة، الدنيا أم يعني، هي اللي كانت معي بكل خطوات حياتي، هي اللي ربت أولادي، هي اللي كانت معي. وفجأة كمان بيروح الزوج اللي هو أبو الأولاد وهو السند وهو، ففجأة لقيت حالي لحالي. يعني دائما الناس اللي حواليك بعيدهم بالعزاء بتلاقيهم كلهم حواليك وكذا، بيمرق هالأسبوع والناس كلها بترجع لحياتها.